بونجور اخواني. كيف حالكم؟ كويسين ما شاء الله. الحمد لله. كيف كويسين سي؟ الحمد لله. ساموني ايامات جيكاني سيلكم درجة ماشية. اي اسجل لكم بتام بفيديو جديد اي في جوجل ده. دونك انت سيدك تقدر تفتشها تلقى بورصة هناك. وبورصة ليه ما في ما نورك ما في بورصة ليه قاعد ما يدور نار من الصبر عندك اخلاق براحة بهدوء بشيء تشيل وقتك تقعد تريبوزي بشيء تقدر كلك تفهمها إن شاء الله جزء تمشي تيجي تلقى في أوبجيكتيف هناك. أيه قبل ما نسوي كلام كومنتر كتير كي أيه نجي دريك نبغى في بيت أنا جيت قال نهاجر لكم ده أبري دارنا كان كملنا فيديو دارنا قدر الله أمباك ولا كده فيديو وعاه كنا نمر لكم كيف تكريه كونت أنا أنت سيدك في سيد جوفرنمان أنا كندا في سيد جوفرنمان كندا داخل كيف تكريه كونت أنا انت سيرك كيف تسوي ديبو انا ديمان دي فيزا انا انت سيرك ده كله كي قدر باري ولا امباكر كان دورتوره نسوي ان شاء الله ندير لكم اخواني. هسه ده نبودو كيف تلقى بورس ريال بورس الاخر قاعد تشوفون يقول بورس ده انغورو ارناك. هسه ميم سيت انا غوفرنمان كندا ذات بنفسه سيبر اتاكي هما في 2019 ولا شنو ما نعرف اتاكي هما. دونك faites très attention. شغل باللي جيت كان فوق .org دول .com دول faites très attention. c'est pas réel ده ما ريال. ويا إن أبليكاسيون ويا خلق قاعد أبليكاسيون ذات أبليكاسيون جو ويست تدلي شفت شغل بس سيت أو في السيت واي شفت داخل قاعد وقال لك أنا كندا ولا كده ميم كان قال لك أنا فرنسا ولا قال لك أنا إيتازيني كل أنت سيت دشيله داخل في أبليكاسيون ده وكل كيف فوق كم عديل تلاقي يمر كارت أنا بيجي بكان سيد البكان الشغل أنا من القاعد فوق ده كارت الدرج يمرق عليك جزء تاجرندي تلقى إسك شغل الريال ولا مرة لما أنا تقول لبور بين الدردر ما بيت ده كان دخلت أنا يقول لك فوينت ما معروف. أيه دونك هسه ده نجو نفتشوا على البورصة أنا كندا كيف تلقى البورصة أنا أفانتو تكتب إيدو كندا ده أنا البورصة ذاته. دونك أنا سباسير لكن كيف فوق إيدي كندا أوكي داكو مارك لنا direct إيدي كندا le site web officiel du gouvernement du Canada. Vous aimerez trouver une aide financière pour étudier au Canada, le gouvernement canadien, les organismes sans but lucratif. Voilà ده السيت ده. هسا سيد الأوفيسيال أنا كندا ده بسو توقع نحط لكم عمبلي تشوفوا ده سيد الأوفيسيال أنا كندا ده بسو سيد أوفيسيال أنا ذاتك ده بسو. دونك نقبلوا تجي تكلكي فوق دريك يمرقك بعدين مرقانا فوق داكو جينا دريك ده بورس انترناشونال ده بيجي يخصنا هنا أفريقيا الناس الآخرين كل يخصوا comme les Asiatiques, les Européens, tout. Donc, d'accord, pour ce d'études en Chine, pour les Canadiens, da ما يخصنا هنا تخلي تمشي باس تمشي possibilité de bourse d'études internationales pour les étrangers. نكلكي فوق donc جاكو جا مرغانا هنا possibilité de bourse d'études internationales pour les non canadiens ده بس اللي يخص étudiants étrangers. donc تندس في étudiants et recherche ده هو فوق هنا bourse d'études et de recherche offert aux étudiants étrangers. bon انت تجي تكلكي في ده اصلا كنت لك عم بلي شلت تجي تشيفا تكلكي فوق ده تجي تكلكي فوق هسه انا حطيت عم بلي ده اللي يخصنا هنا تجي تكلكي فوق هنا ريشيرش étudiant et chercheur. دونك خلاص تجي تفتش بي هناك انت ستوينتي انا تفتش بي هناك كوم انا تشابين ده
تيتندسا تفتشا شات كان بورس يفعل يشوفنا أنه يخصنا ده نلقو شات تكيل كيف في شات دونك تدق في ريشيرش تاكو مرقالينا هنا شات شفتا ده بروجرام دول أنا بورس ده هنا الناس الفرنسي بورس ده هنا بورس دي ريشيرش سي RDI Centre National Financier هو Centre de Recherche pour le Développement International ده financier d'appui une bourse supérieure du Canada Vanier ده gouvernement du Canada français هنا داكو بورس دكتورال تا ناس عندهم دكتوراه يقدروا يسوي دكتوراه ده بورس ترودو ده هنا فونداسيون ترودو ده الكريي لك مش راسنا هنا فونداسيون جران كير دولا سامي لكن ما نمشي أي توجي بس نسلي تفهموا بس دونك داكو هنا عندنا بورس هنا CRDI au recherche candidat au doctorat ده centre هنا recherche and développement international financier هنا بورس بورس انجلترا باتين ده كل gouvernement du Canada كل بورس اللي قاعدين هنا تمشي انت سيرك بتفتشها تشوفها بورس هناك انت عجبك ده تلقى فوق انت يعني قصة هنا كان ما في كل ما تكسل فتشها بس ان شاء الله تلقى بورس هناك انت كل تلقى دريك بس بورس هناك انت كل ما شكرا انت تكسر فوق كمان دونك تقول كيف ريشيرش دي بورس انا سيدي اللي نشوفوا فينانسيما داكو هنا قاعد فوق لو فرانسيما financement le CRDI offert des subventions de financement et des bourses aux chercheurs et aux institutions pour qu'ils trouvent la solution pour qu'ils trouvent des solutions aux problèmes de développement mondiaux. C'est ça. Donc t'abonner شغله بعدين ما يفوتك تجي هنا possibilité de financement de تشوفها اوفر تفكها تشوفها تمشي شفتها تجي فينا اوفر ده نشوفه البورصة ده حاليا كويس اوفر كان فيرمي لو قلت لك سي فيرمي دونك هسه حاليا كويس اوفر سي اوفر دونك عندك شانس تقدر انت كنت بوستيلي تشوفها تلقى فوق شانس ده هنا appel à gestionnaire de bourse de titres ده البروجرام ده أنا البورصة ده هو بروجرام أنا ده هنا تكنولوجي et innovation ده عندي أنا بورصة ده هو أول تميز بس والله ده نار ما يا جماعة نار ما أنا تكنولوجي ده خلي جندا سيتانتيشن ساقا ده بيتوار أنا البدا فوق ده كوني le 8 décembre 2020 par 23:45 sur ce sujet développement information communication sciences technologie durée 36 mois يا جماعة ما تخلوا ينتكم ده انت سيدك تقدر تسوي شانس انك تفتشها تقدر تديبوزي انت سيدك كله بورصة انك ان شاء الله شغل كده ده هو بيي انا كله قاعد شفت سي بورصة ده انطولي ناس افريقيا ده انغولا الجيري بنين بوتسوانا بركينا فاسو بروندي كاميرون ده هو هنا قاعد فوق هنا كاب فير سنتر افريقيا ريبوبليك ده كوتشات كان اغراندير لكم بيي انا كله قاعد فوق دونك انينا كلها نلقى فوق ده يخصنا يا جماعة déposer admissibilité de la Gourichifa, c'est le président appel à proposition et ouvert aux institutions établies dans le pays admissible toute l'Afrique qui ont démontré leur capacité à gérer des bourses d'études subventions à l'échelle internationale. جفتها تجري كله كي عشان تفهمها تستفاد منها donc pour postuler d'après نقاي postuler en ligne كله tout est écrit داخل كله قاعد داخل donc تاكو تمشي postuler date limitée 28 décembre donc كان c'est déjà passé ده هنا date limitée le 8 décembre à 23h آخر كله كان فتشت تلقوه donc كله peut-être que يعني chance كله فيه نحن تقدر تديبوزي كله إن شاء الله يشيلوا دوكيمات d'information كله كشغل ده كله قاعد داخل هنا تقدر تديبوزي تاكو هنا date clé le 9 novembre le 23 le 8 décembre تاكو jusqu'à هنا قاعد sélection finale ده
le 18 décembre. Donc, chance guide, chance guide, déposer